جنات عدن يدخلونها ذلك هو الفضل الكبير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. ذلك هو الفضل الكبير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا بسم الله الرحمن الرحيم وضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر حياك الله يا شيخ. ووضعنا عنك وزرك الذي ورفعنا لك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد اهدنا الصراط